في هذا الفيديو نحكي لكم بالتفصيل الأحداث الحقيقية والمثيرة للحلقة السابعة من مسلسل مولانا بطولة تيم حسن، والتي حملت عنوان الجني. حلقة الشكوك المتزايدة، الاقتراب العاطفي الخطر، والتلميح المرعب الذي يهدد سر جابر الأعظم. أولاً، جابر يعزز دوره كمولانا، إحياء الأمل رغم الشكوك. تبدأ الحلقة مع جابر الذي يواصل تقمصه دور مولانا العادل. يصل إلى حاجز الضيعة رجل غريب يحمل فتاة مشلولة على ظهره، مطالبا بتلبية نذر مرتبط بمولانا العادل. يجتمع بأهل القرية اليائسين، يبعث فيهم الأمل بكلماته الحكيمة ووعوده بالخلاص، مما يعزز مكانته كرمز مقدس. لكنه يلاحظ شكوك المختار والعقيد كفاح الذي يبدأ تحقيقا سريا في خلفيته مع إرسال رجاله للمراقبة. ثانيا، شهلة تقترب عاطفيا، شرارة التوتر العائلي. تتخذ شهلة خطوة جريئة بعد أحداث الحلقة السابقة، تندم على مواجهتها السابقة مع العقيد كفاح، وتقرر اللجوء إلى جابر لدعمه الدائم رغم شكوكها. تقترب منه عاطفيا في مشهد حميمي، تعترف بضعفها أمامه وتشاركه أسرارها عن أراضي الوقف والنفوذ. هذا يثير غيرة زينة أنسين خوري بشكل عنيف التي تواجه شهلة وتتهمها بالخيانة العائلية، بينما جورية منى واصف تشهد وتكشف سرا قديما يربط عائلاتهم. ثالثا، مواجهة أبو ليلى وفارس، الحيلة الجريئة. تصعد الأحداث مع عودة الخصوم. أبو ليلى جمال العلي وفارس العاء الزعبي يخططان لهجوم مباشر على مولانا، محاصرين إياه مطالبين بإثبات شرعيته. جابر يستخدم حيلة ذكية، يتنبأ بأمر غامض يتحقق فورا أمام الجميع، مما يذهلهم ويمنحه وقتا إضافيا للهروب من الخطر. العقيد كفاح يتدخل جزئيا، يغضب من التحدي ويزيد من مراقبته، مع تداخل الدين بالسياسة في الضيعة. رابعا، ام خلدون والتلميح المرعب، كاد السر ينكشف. في ذروة التشويق، ام خلدون تتذكر تفصيلة من ماضي جابر تربطه بهويته الحقيقية كهارب من جريمة قتل. تلمح له بكلمات غامضة أمام شهود، مما يجعله يتعرق خوفا ويحاول تغيير الموضوع بسرعة. القرية تنقسم، البعض يدافع عنه بشراسة كمنقذ، بينما آخرون يتساءلون عن أصله، مع صراع داخلي يلاحق جابر بين ضميره ورغبته في البقاء. خامسا، المشهد الختامي، الهروب الداخلي والتهديد الوشيك. تنتهي الحلقة بلحظة قوية، جابر وحده في الظلام يتحدث إلى نفسه عن ماضيه المظلم الذي يلاحقه كشبح، ويفكر في الهروب من القرية. تصل أخبار عن اقتراب الشرطة بأوامر اعتقال مشبوهة، مع هتافات الأهالي مولانا باق في الخلفية. ينتهي المشهد بعيني جابر المليئتين بالرعب، مهددا بانهيار القناع أمام الشكوك المتزايدة والحقيقة الهشة. تنتهي الحلقة والجميع يرتقب، هل سينهار قناع جابر أمام الشكوك المتزايدة والماضي الذي يطارده؟ لو أعجبك هذا الملخص الدقيق، لا تنسى اللايك والاشتراك ليصلك ملخص الحلقة 8 فور عرضها.